شاهين واحد من اكثر الشيفات شهره بالعراق، فيديوهاته تلقوها باكثر من مكان. فاليوم انا اجيت دبي وراح اروح الشاهين وراح اجرب الاكل يمه، راح اخليه يطبخ لي فد وجبة اكل زينة واجربها واقول لكم شنو رايي بالاكل اللي يطبخه شيف شاهين. مخزومي، ايش متغدي البارحة؟ شوف، البارحة كنت بمكان مسوين بوفيه مفتوحة زين، بيها اشكال والوان، بس الاكل كان كله مو طيب. ليش؟ نباتي ومع شغلات صغيرونه وما اعرف شنو، ايش دراني؟ قلت خل اجربه. اعوضك اليوم. يلا، هو يعني احنا ليش جايين اليوم يمك؟ هسه راح نروح نطلع نتسوق. زين. سمك، لحم، خضرة، كل شيء بالمكان ذاك. نختار شيء انت يعجبك ونرجع نسوي. بس اريدك تسوي لي اكون هيك في شغلات مقرمشه على هال. يلا. ابشر. حياك. مشينا. اقول لك بس لا اضيع انا. شاهين، فد سؤال، انت تحب الروبيان؟ طبعا، كل شيء احبه انا. okay، شلون طبخ الروبيان؟ يعني شنو اكو في طريقه؟ الروبيان ما احبه ويا تمن ويا اي شيء، احبه وحده، شوية زيت، شوية ثوم، شوية بصل، وتحطه وتشوحه على السريع، وما اريد يطبخ زيادة بحيث من جوا يبقى juicy. يعني هو انا جاي دبي على تسوي لي روبيان ما ترهم، تعال شوف لنا غير شيء. يا ابو دخل يقنعك. تشوف لنا غير شيء. اخطبوط طعشونه، هذا ناخذه نذبه بالمي ونطلعه، نذبه ونطلعه، ها؟ وراها نخليه 4-5 ساعات نسلقه، نقصقصه وشوية زيت، يطلع شيء يخبل. اكو لحم هنا يبيعون؟ ناخذ لك نص خروف بالفرن، ترتيباته ويا خضرة تبسي. بالمناسبة ترى انا اليوم مدلل دلال هيك يعني غير شكل. بس قول ايه. ده يقنعني اخذ لي نص خروف يسوي لي تبسي، عمي يلا. هي. توكل. خلص ال part السهل، وصلنا لل part الصعب. والله اثنينهم سهلين. انا اتونس بالشغل. يعني تقطع وتطبخ وتحمس وتاكل لك ساعتين لحد. بس انت اخو ما انت راح تشتغل، انا راح اشتغل. مو انا جعت. انا راح اطعمك، انت ما عليك. انت روح اقعد اشرب قهوة، انا اسوي لك الاكل. يلا ماشي، يا خوش فكرة. يلا، شايل هم على شنو؟ يابا شلونكم؟ اليوم راح نسوي نص خروف على صينية تبسي. أول ما نحضر هاي المكونات وما ننسى طن ما ملح، ونبلش أول مرة بالفلفل. كافي كافي كافي. شو السالفة؟ يابا مالتي وطن ملح مالتي، أنا راح أسوي وأنت راح تسوي. يلا okay، سوي سوي. يابا شلونكم؟ راح أسوي لكم قوزي وجواه تبسي. أسوي لك. أسوي لك وتجربه وأعطيني رأيك. عافية، هيك صح. خلينا نشيل على صفحة. صينية كبيرة راح نحطها هنا، نطبخ فيها كل شيء هاي. قطع لي بصل، اريده دوائر، okay؟ شوف بس باوعت عليه خلتني ما اعرف اقص، خليني اقص براحتي، لا تباوع. شيلهم ونحطهم بالصينيه. السؤال شنو فرق هذا البصل الاحمر عن البصل الثاني؟ ويا هو الافضل؟ انا احب هذا بحلاوه اكثر لما يتكرمل وينطبخ. هاي وزعهم هاك. بطاطا هي والقشر مالتها، اذا عندك هاي السوالف شيلها بس. نسوي قاعدة مال قوزي. ايه. زين ليش تحطها ويا القشر مالتها؟ ليش ما تقشرها؟ القشر بيه وايد فيتامينات وهم بيه نكهة اكثر، وهذا القشر غسلته وجلفته بالجلافه يعني بعد كلش صار نظيف، يعني القشر كلش خفيف. okay. شجر، شو له كوسة تسميها انت؟ شجر. okay. بس مو طيب. وهواي عراقيين ما يحبوه. ما راح اسوي مرقه شجر، مرقه الشجر مو طيبة لان بس واحد راح نحطه ويا هاي يطلع طيبة، ما عليك. قطع. صدق؟ هسه انا اذا اطبخ لو انت. okay. باذنجان، قطع لي شرايح. اسود. اسود. الوصفة هذه ما راح نحمس الباذنجان ونقليه، راح نخليه ني. لان راح نطبخه وقت طويل واللحم راح الباذنجان يشرب مرقه مال اللحم. okay. وهذا كلش طيب احسه. ربع طن ملح، طنين، 3، بعد شوي اللخ، هيل، فلفل اسود، قرنفل، بابريكا، كمون. قرفة، اطحن. جيب الخروف. نص الخروف. نص انا الخروف. اصلح عليك نص الثاني. كنا تبل. هسه عندنا هاي البهارات مالتنا، انا احب اتبل ببهارات ناشفة. شنو يعني الفرق؟ احب احس اللحم، ها هسه من نحط هذا بكمية زينة من الملح، الرطوبة مال اللحم تطلع لي برا، تذوب لك الملح ويرجع يشربها، فتاخذ النكهة الى جوا. okay، نسوي لها الرب، اهم شيء نفركها هيك، شوية زيت زيتون. هذا ينطي لمعة وهذا الجلد يكسب. واحد، اثنين، ثلاثة. ولا طلع الشكل هذا. يقول لك هذا رجله كبيرة. هنا نربط ايده برجله. هيك. بعد ما يتحرك. بعد ما يتحرك حتى ما ينهزم. معجون شوية فوقه مي حار، مو هواية. تدري ليش؟ ليش؟ خضرة مليانة مي، لحم مليان مي. okay، فما راح احتاج هواي مي، بس هاي اساس مال التبسي. متواعدين اليوم نتغدى، ما راح يعشينا؟ ما في شيء بعد. يعني بالعادة التبسي وحد والقوزي وحد والخروف وحد، فهالمرة راح يصير عندنا فد mix خطير. إن شاء الله يكون طعمه كلش مميز. راح أغلف. غلف. نحكي عليه. ما حكيت، لا والله حكيت. عفراً، ولا ثقيل هذا. أوف، عمي، أوف. الشاي. والله أوف. يلا حبيبي الفرن. بما يستوي القوزي مالتنا نروح ناكل بطاطا وشاي. طبعا هو سوى هاي اللقطة لأنه يعرفني مستحيل راح أبقى قاعد بدون ما أشلع قلبه وأقول له يابا جعت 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 جعت. من هسه امشي. بس هي شنو البطاطا؟ هسه ايش؟ يابا ايش قاعد يسأل خاطر الله. هسه نروح جربها وكلها. هاي. الله اكبر، ليش تسوي هاي؟ ليش هاي جسمها؟ ليش هاي ما ادري شنو؟ متعود شاهين يسوي وما حد يسأله، ما حد يقول له خلاص سوي هاي، يلا عمي هاي، الله يعيننا، الله يعيننا. صبر صبر. أول شيء هسه عندنا التمن استوى. صار جاهز التمن. هذا يكفيك؟ لا كافي، بس احنا عندنا نص خروف. انا بس اثنين؟ يكفينا هذا. يكفي. يلا يا معود، جينا. يلا. جعنا والله جعنا. بخرة هذا. اجا نص خروف. صراحة ندخنه. حط لنا هنا كيفك شيبس whatever، شنو تحب انت تقدر تخليه. انا هسه اريد اكل. عندك شوية تستعجل بهاي السوالف ليش اللي عندك. مستعجل يا اخي؟ اصبر. ولا لك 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 لك. ايش راح نسوي؟ بال blowtorch بس الوجه مالته شوية. شوف شلون صارت فقاعات. هاي هم ينطيك مثل هاي يصير crispy اكثر، وهم يعطي نكهة شوي. اريد احرق الطماطم. كافي. اصبر يا اخي، انت شنو؟ والله كافي. 24 ساعة مستعجل. اريد تاكل لك لقمة طيبة. طبعا صار لنا 8 ساعات بالضبط من بلشنا لحد ما صار هذا الطبق جاهز. نسوي لك الصوص بس ترى حارة النار. اي. ثم وين؟ ها شنو؟ هذا ثم. حار بدنا ناكل. اخذ هاي ويا هالجلد. باعوا عيني بدون مجاملة، الصلصة واللحم والطبق والتمن كله طيب وكلش عاشت ايدك. مو بس فيديوهات؟ والله كلش عاشت ايدك. بالعافية حبيبي، شكرا على الجيه، وان شاء الله تونست ويانا بهالوصفة. وكافي، خلينا نروح ناكل احنا بعد. هذا العظم. يلا عيني، انتظرونا بحلقة جديدة، وشكرا وتعبناك ويانا. بالعافية حبيبي. عاشت ايدك شاهين. بالعافية. والله المخزون ما ابد ما يشتهي. مسوي دايت.